أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثناء سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ولا إله غيرك. تشهد تشهد التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله وعلى عباد الله الصالحين. الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده ورسوله. عبده ورسوله. درود شريف. درود شريف. اللهم صل اللهم صل على محمد على محمد وعلى آل وعلى آل محمد محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل وعلى آل إبراهيم إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك اللهم بارك على محمد على محمد وعلى آل وعلى آل محمد محمد كما باركت كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل وعلى آل إبراهيم إبراهيم
إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد دعاء مأثورة دعاء مأثورة اللهم إني اللهم إني ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت إلا أنت فاغفر لي فاغفر لي مغفرة مغفرة من عندك من عندك وارحمني وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم دعاء مأثورة के बाद की दुआ دعاء مأثورة के बाद की दुआ ربنا ربنا آتنا آتنا في الدنيا في الدنيا حسنة حسنة وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة حسنة وقنا وقنا عذاب النار